السلام عليكم. النهارده هنعمل ريفيو عن ماكينة ديلونج 420. طبعا هي مكوناتها ده فلتر للمية بيتغير كل 6 شهور تقريبا او حسب الاستخدام. طبعا لو الاستخدام كتير يبقى اقل، لو اقل يبقى اكتر. وهنا عندي خزان المية سعة لتر بيتحط فيه فلتر برضو هو كمان. وهنا عندي الخزان مكانه. طبعا انا غسلاه ومغسله كل المكونات، لان هي المفروض ان احنا بنملاه عشان خاطر نستخدمه اول مره، ان احنا نملاه مرتين ونفضيه، نغلي الميه فيه ونفضيه. هنا عندي الماكينه بتنقسم قسمين، هنا للبلاك كوفي اللي هو الامريكان كوفي، بيتكون من الدورق او الوعاء ده وهو مدرج حسب الكميه اللي انا عاوزه اعملها. وهنا في فلتر معدني، طبعا لو حطينا فيه فلتر ورق اكيد هيبقى كمان القهوة افضل كتير، ولو مفيش مش متواجد خلاص الفلتر المعدني بيأدي الغرض. وهنا المكان مكان المية. فطبعا القسم ده وتحت الوعاء هنا او تحت الدرع في سخان لتسخين المية في الدرع، وده زراره. ده القسم اللي خاص بالبلاك كوفي. وهنا عندي القسم اللي خاص بالاسبريسو. طبعا هنا عندي الستيم بتاع التبخير وده زراره. وهنا المفتاح التشغيل هنقوله كله بخطواته، ومعيار القهوة، والباسكت ليه معيارين اتنين، واحد للفنجان وهنا الفنجانين. طبعا احنا بنستخدم دايما الفنجانين، وهوريهولكوا دلوقتي لما هبدأ في عمايل الاسبريسو. عندي هنا القسم التاني بمفاتيحه. هنا طبعا لما تكون الآلة مش متشغلة، هنا تسخين المية للاسبريسو. وهنا الاخير لو انا هشغلها طبعا بعد ما احط فيها القهوه، بس انا دلوقتي هجربها مجرد تجريب. هنا حتى ان احنا ممكن قبل ما نعمل القهوه نشغلها بس ثواني، لمجرد ان احنا لو في ميه بارده متخزنه فيها او شيء تنزل منها، عشان تنزل القهوه او الاسبريسو يبقى نازل عندي نقي يعني، واستخلاصه افضل. بالنسبه للتبخير، عصايه التبخير الستيم، هنا جهه تسخين الستيم يعني عشان خاطر تبخير الحليب. طبعا انا هخليها دلوقتي تسخن شويه، هسيبها للتسخين عشان اعمل اسبريسو. على ما الميه تسخن، هي طبعا بتاخدش وقت طويل، ممكن نص دقيقه ممكن اقل حسب بروده الميه. فهي على ما تسخن هنحضر القهوه بتاعتي وهملى الباسكت اللي عندي. طبعا من الحاجات المهمه في الاسبريسو طحنه الاسبريسو. الطحنه هتكون على كام؟ طبعا بالنسبه للبن عموما 3 طحنات. معظم اللي هو فشلوا في الاول في الاسبريسو او مع الماكينه ويأسوا ان هم كانوا بيحطوا قهوه البن بتاع القهوه التركيه في الاسبريسو. طبعا عمره ما هيعمل استخلاص ابدا، لان دي انعم طحنه اللي هي بتاعت التركيه، فما تنفعش ابدا مع الاسبريسو ولا الامريكان كوفي. اللي بعد من ناعم على طول اللي هو رقم مثلا 2 في الطحنه. هو مش هيكون 2 في الطحنه كطحنه لو محلات كبيره، لكن لو انتوا رحتوا مطحنه عاديه هتقولوا مثلا عايزه مطحون طحنه واحده. الطحنه الواحده دي اللي هو اخشن شيء، ده بالنسبه للامريكان كوفي بالنسبه للجزء اللي هنا. تاني طحنه اللي هي الطحنه اللي بتبقى وسط دي بتكون الاسبريسو. لو مطحنه كبيره هتقول لهم مثلا انا عايزاها الطحنه تكون، انا عاملاها الطحنه دي على 4.5 درجه 4.5، ممكن جدا تكون 4 هتكون برضو مناسبه. والانعم خالص اللي هو قلنا التركيه. دلوقتي عندي هنا معيار القهوه بملاه، بحطه هنا في الباسكت، مهم ان هو يتساوى. وهنا مش ضغطه، هو انا مجرد ان انا بساوي السطح، اساوي السطح بسيط جدا عشان ما يتركزش الميه وهي نازله في جزء ويسيب الجزء المرتفع، لا انا بساويه بس. ودلوقتي هنركب باسكت القهوه فيها. طبعا انا هظبط ايديا دايما عشان ما اقعدش ادور عليها، واخليها تيجي في الوسط.
هي كده خلاص سخنت. طبعا هي ليها مكانين، ممكن ان انا احط كوبايتين مع بعض في نفس الوقت، بس انا هعمل كوباية واحدة دلوقتي. طبعا الاستخلاص ما شاء الله في منتهى الرائع والجمال. ودي طبعا الاسبريسو، ودي الكريمه اللي عليه، كريمه طبيعيه بدون اي تبخير ولا حليب ولا اي شيء. طبعا استخلاص يعتبر ممتاز جدا مع طبقه الكريمه دي. انا دلوقتي مشغله زرار التبخير، السخونه للتبخير، حتى بدأ يعمل صوت ان هو بدأ ان هو يسخن. وهبدأ اجيب الحليب ونشوف التبخير. وعندي قبل ما ابدأ التبخير هحاول في كوباية خارجية ان انا لو في مية اتأكد ان هي طلعت الاول. كده ما فيش مية. بعدين مهم جدا ان يكون عندي الحليب بارد عشان ياخد وقته في عملية التبخير، لانه لو سخن هيبقى الوقت قليل وهيوصل لدرجة سخونة عالية قبل ما ان هو يتعمل كريمي او فوم. طبعا هنبدأ عندي، والحليب طبعا اي نوع حليب بس يكون كامل الدسم. هبدأ عندي لأي زاوية انا هعملها هيكون عندي الستيم بالظبط 1 ملي او 2 ملي ماكسيموم يتحطوا، تكون الإناء عندي يكون مايل شوية، وابدأ عندي التبخير واثبت ايديا طبعا. لغاية ما يوصل عندي لدرجة الحرارة اللي انا عاوزاها، وبعد كده هقفل. طبعا عندي هخبطه كده عشان لو في فقاقيع او كده تطلع. وعندي شايفين بقى كريمي تماما، شوفوا كريمي ازاي. طبعا ده تبخير يعتبر ناجح جدا، بس ان شاء الله الفيديو اللي جاي انا هعمل لكم التبخير كاملا مع اللاتيه ارت. وما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب، ومع السلامة.